معرفة الآلام والأوجاع لكل برج. هل تساءلت قبل الآن عن السبب الذي يجعلك دائما معرضا لأوجاع الحلق والحنجرة؟ حتى وإن لم تخرج في الطقس البارد أو خرجت وأنت ترتدي ملابس ثقيلة؟ ولماذا يعاني صديقك في أغلب الأحيان من أوجاع في معدته؟ يمكن أن تكمن الإجابة عن تساؤلاتك هذه في البرج الفلكي الذي تنتمي إليها، برج الحمل. الرأس. يتحكم برج الحمل في منطقة الرأس لدى الإنسان، وفي حال كنت من مواليد برج الحمل فإنك على الأرجح ستميل إلى الشعور بآلام الرأس بشكل أكبر من بقية الأبراج الفلكية. ويمكن للهواء النقي والتنفس بعمق أن يكون السلاح المهم لمواجهة أوجاع الرأس لدى هذا البرج الذي يتسم أصحابه بالعناد والاندفاع. مولود برج الحمل يضرب الرقم القياسي في الكسور والحوادث، وخاصة حوادث السيارات، وكذلك الحروق والجروح، وتكون آلامه عنيفة مثل طباعه وجسمه. يحمل آثاراً متنوعة للجروح والحروق منذ الصغر، ولا يخلو هذا من آثار جروح في وجهه أو أنفه، فهو دائماً يتلقى الضربات على رأسه. برج الثور. الحلق والحنجرة. إن كنت من مواليد برج الثور فإنك على الأغلب تعلم تماماً أن آلام الحلق والحنجرة من أكثر المشكلات التي تعاني منها مقارنة ببقية الأبراج، فإنك أكثر من يعاني من أمراض الإنفلونزا والبرد. والثور قوي البنية إذا تجنب ارتفاع ضغط الدم الناتج عن توتره بشكل مستمر، وهو يعيش طويلاً، ويساعده على ذلك الاستيقاظ المبكر والنوم المبكر أيضاً، والحياة في الهواء الطلق، واهتمامه بنوعية الغذاء. برج الجوزاء. الرئة والأكتاف. يحتاج مولود برج الجوزاء إلى أن ينتبه إلى التوتر الذي يمكن أن ينتابه، فهو يؤثر سلباً في الجزء العلوي من الجسم، الأكتاف والصدر، ويصيبه بالتشنج. مولود الجوزاء يعاني غالباً من أمراض الصداع والأمراض النفسية الناتجة عن الملل، وعندما تسوء الأمور يشعر بالآلام في مختلف أنحاء جسده. لذلك فمن الضروري أن ينتبه إلى جهازه العصبي حتى يحافظ على توازنه النفسي، كما يجب عليه تجنب السهر والتدخين، وعليه أن يتحين الفرص للابتعاد عن صخب المدينة والانطلاق في الهواء الطلق، وهذه الأمور ستساعده كثيراً في الحفاظ على صحته. برج السرطان. يعد مولود برج السرطان من بين أكثر الأبراج الذين يجدون أنفسهم ضعفاء أمام الأطعمة اللذيذة. مولود برج السرطان صحته الجسمانية ضعيفة، فالقلق والوهم والخوف من المرض يجعله طريح الفراش، والصدمات المادية والعاطفية تعرضه للحوادث القاتلة في بعض الأحيان، والوهم من أسوأ صفاته. وقد تتأثر حالته الصحية من مرض بسيط بقدر ما تتأثر من مرض خطير، وذلك لتشاؤمه من هذا المرض البسيط، وهو من أكثر الناس الذين يخافون المرض والموت والألم، وقد يعالج أمراضه عند 3 أطباء في نفس الوقت. وعندما يشعر بأنه ليس على ما يرام يشعر بهبوط حاد، وهو معرض للاضطرابات المعوية الناتجة عن حساسية الهضم لديها، ومعظمها غالباً عصبي، ولذلك عليه أن ينظم حياته ويمتنع عن شرب الكحول والمشروبات الغازية التي قد تضر بمعدته. برج الأسد. القلب والعمود الفقري. على مواليد برج الأسد الانتباه قدر الإمكان إلى المأكولات التي يتناولونها، خاصة أنه من الضروري أن يبتعدوا عن تناول المأكولات المليئة بالدهون والكوليسترول الضار، إذ تعد مشكلة القلب من أهم الأمور التي يجب أن تنتبه إليها، لأن ما يعتريه من قلق يؤثر على كفاءة هذه العضلة. ومن أكثر نقاط ضعفه كذلك منطقة الظهر، حيث إنه يواجه مشكلات في الفقرات قد تؤثر على حياته العملية،
وهو في العمل شديد الاحتمال ويرهق كل من حوله، ولكن عليه أن يرتاح عندما يشعر بالتعب. برج العذراء، جهاز الهضم. يمكن أن يواجه مواليد برج العذراء مشكلات في الهضم عند تناول أطعمة معينة، فلديه نوع من الوسوسة والخوف الدائم من الجراثيم والعدوى، ويبدو الرجل من هذا البرج متعباً ومعرضاً للانهيار، وغالباً تصيبه أوجاع مختلفة خاصة على مستوى المعدة والأمعاء، ولكنه يسترد صحته بسرعة رغم التعب، وهو نادراً ما ينام في الفراش في حالة مرضه، بل يجلس ويتنقل شاكياً من الآلام، ويصاب بعسر هضم حتى لو من ورقة خس. وهو مولود ذواق يأكل بشهية ويحب المطاعم الفاخرة، ومعالجته سهلة، فهو يوافق على أي علاج يقدم له ويأخذه بانتظام. برج الميزان، الكليتان والقلب. تعد الكليتان من أكثر أجهزة الجسم حساسية لدى مواليد برج الميزان، خاصة وأنه سريع التأثر والانفعال، فالعنف والضجة والصوت المرتفع تصيبه بالخوف، مما يؤدي إلى زيادة إفراز الأدرينالين، والذي بدوره يؤذي الكليتين والدورة الدموية والقلب. أما عن منطقة أسفل الظهر فهي ضعيفة أيضاً، ولذلك عليك إن كنت تنتمي إلى برج الميزان أن تعطي اهتماماً أكبر لهذا الجهاز، وقد يكون التهامه للطعام بشراهة ناتجاً عن تعرضه لتوتر نفسي أو عصبي. ومولود الميزان لا يملك عوضاً صلباً. برج العقرب، جهاز الهضم الأدنى. يقول علماء الفلك إن مواليد برج العقرب يكونون أكثر عرضة عن بقية الأبراج للإصابة بالالتهابات والتعرض للحمى، ولكنها لا تؤثر على نشاطه وتجعله طريح الفراش، ومهما حدث لن يراه أحد إلا وهو واقف على قدميه. أما طاقته فيستمدها من نجاحه في حياته الجنسية، ولكنه قد يقع فريسة للضعف الجنسي لأنه من النوع القلق جداً على هذه الناحية. برج القوس، الكبد والفخذ. يهوى مولود برج القوس السفر واكتشاف الأماكن الغريبة، ولكن عليه الانتباه جيداً إلى كل خطوة يخطوها، إذ إنه معرض للوقوع، كما أن الفخذ لديه يكون أكثر حساسية من بقية أجهزة الجسم، فعلى مولود هذا البرج أن يبتعد عن الإرهاق، ولا يأكل ولا يشرب كثيراً، وأن ينام بالقدر اللازم مع القيام ببعض التمرينات الرياضية. عليه أن يتجنب إرهاق معدته ويهتم بالفواكه والخضروات ويبتعد عن الأكل الدسم، وعليه أن يخصص وقتاً للحركة والرياضة ليحافظ على لياقته البدنية. برج الجدي، الركبتان والمفاصل. يفضل أن يلتزم مولود برج الجدي بتناول حبوب زيت السمك للمحافظة على ليونة مفاصله، ولأنه لا يحب الحركة فهو يتعرض للإصابة بأمراض الشرايين والدوالي، ونقطة ضعفه الركبتان والمفاصل فهي تؤلمه كثيراً، وهو أمام الأمراض الشديدة يقاوم بشراسة ليستعيد صحته، لأن لديه ميلاً للاستخفاف بالأمراض الثانوية ولا يهتم بمقاومتها. برج الدلو، الدورة الدموية. يقول علماء الفلك إن عليك في حال كنت تنتمي إلى مواليد برج الدلو أن تنتبه إلى دورتك الدموية وتتأكد من أنها في صحة جيدة، فالمشاكل الصحية التي يتعرض لها مولود الدلو ترتبط بالدورة الدموية وعدم تحمله لبرودة الشتاء وضيقه بالأجواء الحارة، فأنسب الأجواء له هي المعتدلة، وهو عرضة لتصلب الشرايين عند الشيخوخة، وأضعف عظام جسمه عظمة الكاحل، وهو يمتلك تكويناً جسمانياً قوياً، ولكن جهازه العصبي ضعيف وشديد الحساسية. مولود الدلو يشعر بالتعب بسرعة ويتعرض للدوخة والإغماء، وذلك لأنه حساس وانفعالي، ويصيبه الشحوب إذا وقع تحت تأثير الغضب أو حدثت له مفاجآت، وقد تصيبه الدوالي والبواسير
نتيجة مشاكله مع الدورة الدموية. برج الحوت: القدم والجهاز الليمفاوي. مواليد برج الحوت من الأشخاص الذين تتعرض أقدامهم للحساسية أكثر من غيرهم، ولمواجهة هذه المشكلة يصاب مولود برج الحوت بجروح وتشوهات في أقدامه، وخاصة من ولد بين 22 و24 من فبراير. كما يشكو رجل برج الحوت عادة من خلل في التوازن الغددي ومن مشاكل هضمية ومعوية أو كلوية، وعليه الابتعاد عن كل الأمراض المعدية لأن الجراثيم تنتقل إليه بسهولة. عنده ضعف في الرئتين والمفاصل تسبب له بعض الأمراض. ومن الناحية الغذائية عليه أن يتناول غذاء متوازنا، وهذا يتطلب جهدا خاصا منه، إذ يصعب على مولود برج الحوت أن يحافظ على نظام حياته.